يقول الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فما الفرق بين أكملت وأتممت؟ وكيف أكمل الدين وأتمت النعمة؟ عندما نقول أكملت الأمر معناها أنهيته على مراحل متقطعة بينها فواصل زمنية. يقول الله سبحانه وتعالى عمن يفطر في شهر رمضان بسبب المرض أو السفر: ولتكملوا العدة. فمن كان عليه صيام أيام أفطرها في رمضان لديه فرصة 11 شهر لقضائها ولو على فترات متقطعة. أما إذا قلت أتممت الأمر فمعنى ذلك أني قمت بالعمل عليه دون انقطاع حتى انتهيت منه. قال عز وجل: ثم أتموا الصيام إلى الليل. ولم يقل أكملوا، لأن الصيام في نهار رمضان يكون بلا انقطاع حتى يأتي الليل. كذلك لا يجوز للإنسان أن يتحلل من الإحرام في الحج حتى ينتهي من شعائره. لذلك قال سبحانه: وأتموا الحج والعمرة لله. والآن كيف أكمل الدين بينما أتمت النعمة؟ ركز معي في دقة وروعة السر وراء ذلك. الله سبحانه وتعالى أنزل هذا الدين بكل أصوله وفروعه على فترات متقطعة على مدى 23 سنة، فأصبح بذلك كاملا متكاملا في حالته المثلى لا يزاد عليه شيء. أما نعمة الله فلم تنقطع أبدا. قال تعالى: وأتممت عليكم نعمتي. ولذلك في القرآن كله لم يستعمل مع النعمة إلا التمام أو الإتمام: وليتم نعمته عليكم ويتم نعمته عليك. فنعمة الله لم ولن تنقطع على هذه الأمة، ويزيد الله فيها إلى